حبيباتي، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله ربي تكونوا بالف خير ونعمه وانتم تتفرجوا الفيديو هذا، فيديو جديد ونهار جديد. معايا كيف العادة حبيباتي. اليوم نهار السبت، ما صورتش معاكم حتى شيء الصباح، على اساس مش باش نصور، مش باش نحضر فيديو. يا اخي بنات، توا حبيت، صباح الطقس بارد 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 على الاخر، الحق ما تشجعش، ما عملت حتى شيء. تلميذه خفيفة في الدار، طيبت الفطور، راجلي روح فطر déjà. بعد الفطور ما عملت حتى شيء، دخلت تكيت وحتى معونات نتاع الفطور مازالوا ما غسلتهمش. توا البنات، قعدت شوية حتى يقعد، ما حبش ترقد بكري. توا بعد ما صليت العصر قعدت نلعب معاها شويه، حبت هي ترقد، دخلنا على النوم، رقدتها. هي قلت علاش ما نمشيش نصور مع البنات ونعمل معاكم حاجة حلوه. عندي قديش البنات حابة على حاجة حلوة نعملها في الدار. كما تعرفوا ال four نتاعي ما هوش مازال ما روحتش بيه، واصلا البنات صباح الطقس بارد وحسيت نهار هكا بارد على الاخر، مانيش في ال mood، مانيش عامله، ما حابة نعمل حتى شيء. هاي قلت علاش ما نعملش حوايج حلوه، منها نبدل بها الجو، منها نبدل بها ال mood. واليوم سبت، غدوه احد، راجل ما يخدمش، يبقى في الدار. تو معناها الليلة باش نسهروا معناتها ازيد من الليالي الاخرين. في العادة ديما نسهروا صحيح، اما الليلة معناها باش يصبح ليل والكل، نسهروا اكثر شويه. قلت خلينا نعمل حويجه نسهروا بها. ديما البنات مش حاجة كيما تشريها من برا كيما تعملها في الدار. ايش باش نعمل؟ عندي نهارين ثلاثة هكا ريت recette على التيك توك، باش نعمل جاتو في المقله، ان شاء الله ما تنجح. حق ما جربتش عملته قبل، اول مرة باش نعمل جاتو بالطريقة هذه. ان شاء الله ينجح، ان شاء الله يجي هكا، ان شاء الله يجي باهي. وكان عجبتكم ال recette معناها جربوها، وكان نجحت لي نعطيكم زدنا كان باهية ولا خير، معناها باش نحضرها وفي كل الحالات معناتها باش نعطيكم ال résultat. ان شاء الله تجي باهية باش ما تسترسلش نلوحها. كهو، خليكم معايا حبايباتي تتفرجوا في الفيديو. ما نعرفش، ان شاء الله كان لحقت نكمل المونتاج الفيديو باش نبدا نصور. تو البنات كنت بعد ما صليت العصر presque 3:30، قريب ل4. نعرفش est-ce que باش نلحق ومازال ورايا عشاء، مازلت مانيش عارفه. كان لحقت في السهريه منتجت وسجلت الصوت نحط لكم يهبط، sinon غدوه الصباح ان شاء الله. على غالب البنات ال période هذه كما تعرفوا باقي نصور كل نهار ونهار، نحاول الفيديو نصور direct، نمنتج ونهبط. ما عنديش فيديوهات معناها ما هماش منتجين، معناها juste مصورتهم وكهو. مازلت مانيش عارفه ولا لا عندي حتى programme. ما نعرفش غدوه est-ce que نمشي لدارنا لا، مانيش عارفه. المهم كان صح لي من مشي لدارنا نولي الفيديو هذا نهبطه لكم غدوه. وكهو حبيباتي، تابعوا الفيديو، ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله ينال استحسانكم، وان شاء الله هكا تشيخوا به وتتشجعوا به. باش نعمل معاكم هكا حوايج خفيفة juste البنات، باش نصور معاكم توا ال recette ان شاء الله. والعشاء معناها مش حاجة كبيره، باش نعمل شوربة الشعير وباش نعمل معاها بريك. كهو البنات، معناها مش حاجة كبيره، الناس الكل نعرفوها، مش ما نصورش كيف باش نصورها معاكم. استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. كهو هذه هو pour le moment شنو باش نصور معاكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو كما قلت لكم. هاي حبايبي كملوا معايا الفيديو. صباح النور، صباح الفل، صباحكم ورد وياسمين. ان شاء الله يا رب تكونوا بالف خير ونعمه وانتم تتفرجوا فيديو هذا. حبايباتي، فيديو جديد ونهاية جديدة معايا ان شاء الله بقدرة ربي. بنات، الفيديو هذا يهبط لكم نهار 3 الصباح ان شاء الله يا ربي. تو البنات باقي نمنتجلكم في الفيديو نهار الاثنين في الليل، ان شاء الله بقدرة ربي على الصباح نهبطوا. الغالب البنات ما لقيتش وقت باش نهبطوا، صورتوا معاكم déjà نهار السبت العشيه، و déjà ال partie الاولى صورت لكم بالصوت. وان شاء الله بقدرة ربي البنات نكمل نمنتجو ونحطو يهبط بقدرة ربي، يهبط لكم الصباح بكري ان شاء الله يا ربي. على الغالب البنات كما قلت لكم نهار السبت صورت اخر العشية، وفي بالي باش نلحق معناها في الليل نمنتجو وكل. على غالب البنات ما لحقتش. ونهار الحد بطبيعتي في دارنا، ما نكذبش عليكم البنات، كي نمشي لدارنا راني ما نعمل حتى شيء. لهنا البنات قبل ما نفوتكم خليني نقول لكم على ال recette، ومن بعد تاني ان شاء الله البنات توا نحكوا مع بعضنا. كما تشوفوا البنات لهنا خذيت كل شيء حطيته مع بعض، وحطيت ربع كاس، بالكاس هذاك البنات خذوا اي كاس كيلو به. ربع كاس متاع زيت، خلط بين زيت زيتون وزيت نباتي، ربع كاس متاع البنات. اعملوا حتى نص كاس اذا كان باش تعملوا كاكاو مر كيفينا، اعملوا نص كاس سكر وكاس حليب وكاس ونص فرينة و presque البنات عملت مغرفة كاكاو، خاطر أول مرة عملت ربع كاس، ومن بعد تالي البنات نقصت على خاطر الكاكاو متاعي مر على الاخر وغامق ياسر اكحل برشا. اذا كان انتم باش تعملوا كاكاو الحلو العادي اعملوا ربع كاس، معناها قد السكر، قد السكر، قد الزيت، قد الكاكاو، juste الفرينة والحليب اكثر. وانتم زاد والكبر المقله اللي باش تعملوا فيها. انا الحق المقله نتاعي راهي كبيرة على الاخر، كبيرة بالباهي البنات، نستعمل فيها ديما متاع ال service الجرانيت متاعي، كبيرة شوي. وعليهم باكو سكر vanillé وباكو خميره متاع جاتو. الحق البنات تنجموا تعملوا حتى مغرفه صغيرة، اما انا عملت الباكو كامل باش ما يبقاليش الباقي نرميه. ونفس الحكاية البنات، juste هكا باش تطلع شوية عادي، معناها مش مشكلة بطبيعتها، هي ما تجيش عالية برشا. اما البنات بالحق والله جت بنينه على الاخر وناجحة على الاخر. بالحق البنات ما كنتش نتصور ان هي باش تنجح بالطريقة هذه، ما في معناتها ما كنتش حاطه ان هي باش تجي بنينه كيما هكاك وباش نلقى ال résultat هذه، كنت خايفة منها. اما البنات والله juste حاجة برك غلطت اني السكر عملت شوية البنات. اذا كان باش تعملوا كاكاو مر اعملوا نص كيس سكر، ما تعملوش، انا عملت presque مغرفتين هكاكا. اما اذا كان باش تعملوا كاكاو مر كثروا، اعملوا السكر il suffit، معناتها et surtout اذا كان تبدو تحبوا الحاجة الحلوة. الحق انا ما نحبش ساعة جاتو ولا حاجة كيما هكا، نحبه يبدا معناها حلو، ما نحبوش يبدا ناقص سكر. والحق البنات مع زدتو الشوكولاتة من فوق ومع قهوة ولا مع jus ولا مع حاجة ça va يتعدى. اما اذا كان وحده الحق ما ناقص سكر، فهمتوا البنات؟ نغلطني الكاكاو، نسيت اللي الكاكاو مر، هذاك علاش هيك. لهنا البنات كيما تشوفوا خذيت المقله نتاعي باش ندهنها بالزبده بالباهي. وعادي البنات راهو كيما الزبدة كيما الزيت، حتى اذا كان مش متوفر عندكم زبدة وتعملوا الزيت نفس الحكاية. ولهنا البنات كيما تشوفوا الغاز نعملوه ناقص على الاخر، معناها باش ما تحرقليش، تعملوه ضعيف على الاخر. وباش نصب هاك ال mélange نتاعي ونغطيها البنات ربع ساعة بالوقت. والله العظيم البنات ربع ساعة بالوقت تلقاوها طابت امورها مريقله، ما عريتش عليها جملة. الحق البنات المقله هذه ما عندهاش غطاية البنات، كبيرة، ما جانيش معناها، حتى ما جانيش معاها غطاية. عملت نعملها في الغطاية متاع طنجرة متاع القصعة هذيك ال fleurie عادي، طابت وامورها مريقلة البنات. والله العظيم ما حليتش عليها جملة، وقلت لكم نص ساعة ربع ساعة بالوقت، طابت وجت مريقلة. نوريكم déjà البنات، من بعد تالي كيفاش لهنا البنات، بعد ما كملت الربع ساعة جيت باش نوريه لكم من قريب. هذه اول مرة البنات باش نحل عليه، شفتوا؟ جت بالحق البنات بنينه على الاخر، ما كنتش نصورها باش تجيني بالطريقة هذه. والبنات نخليكم بقية الفيديو بالصوت وتو تشوفوها البنات، بالحق تنجح على الاخر. معناتها نشجعكم. حبوبتي لنا الجاتو نتاعنا بعد ذوبت لها شوية شوكولاتة طوابع هذيك العادية، ذوبتها وزدتها شوية crème fraîche باش تبقى طرية، وباش نحطها من فوق. البنات راني زدتها شوية حليب ونسكافيه، عندي شوية حليب ونسكافيه زدتها شوية. الحق هي طرية ما تستحقش، انا نحب ديما الجاتو تبدا طرية اكثر، معناتها نحب الجاتو تبدا طرية اكثر. كاو لهنا البنات باش نصب عليها الشوكولاتة. باش نعملها مشخشخه بالشوكولاته، يعني نسوي هذه البنات وتوا نذوقوها مع بعضنا. مانيش باش نصبر، مانيش باش نستنى لمن بعد، باش نذوقها معاكم توا. حق البنات مبدئيا تبين منظرها باهي وكل شيء مريقل، وان شاء الله تبدا مريقل، ان شاء الله يجي حتى المطعم كما المنظر. دابا التليفون واذا نعمل بها. نزينها بشوية جوزة. هانو البنات حتى اللي ما عندهاش four ما تحيرش وما تحرمش رويحتها. البنات قلة ال four مشكلة، ان شاء الله بركة يتصلح لي على قريب يا ربي. هاو حبوبتي خليني نوريكم تراها من قريب، خليني هكا وريتها لكم من قريب، خليني نقص شوية ونذوقوها مع بعض. البنات مبدئيا normalement كل شيء مليح طرية. البنات ما تصوروش قداش حبينا تطلع عندي، خاطر ما تصوروش قداش هي حاجة حلوة. البنات نحب الحلو اكثر من الحار، وبنتي جت عكسي، جت كيما باباها بالضبط، تحبوا الحاجات الحارة اكثر من الحلو. قصيت معاكم tranche، شفتوا البنات طرية على الاخر، on dirait génoise بالحق. البنات vraiment نجحت ال recette. تنجح على الاخر البنات، بنينه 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 بحق، انصحكم تجربوها. juste ما ان شاء الله قدرة ربي كان عاودتها مرة اخرى نزيد ال quantité نتاع السكر، خاطر نحب الحاجة الحلوة راجلي زاده حسيتها جات ناقصه شوية سكر. اما كل شيء مريقل مع الشوكولاتة ça va، اما كما راجل باش يقول لي او راه باش يقول لي ناقصه شوية سكر. اما البنات بنينه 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 بحق، ننصحكم جربوها وما تندموش والله. طرية البنات على الاخر. juste كيما قلت لكم البنات ال quantité نتاع السكر اللي عملتها انا زيدوا عليها شوية اذا كان تحبوا الحاجة حلوة. تو الباقي كل امريكا ان شاء الله بقدره ربي البنات باش نعاودوها مع بعضنا. مبدئيا راضية على ال recette على الاخر وعجبتني على الاخر. والله حبوبتي هذه الفيديو اللي صورته معكم نهار الأحد، صورت معكم ال partie هذه الصغيرة، عجبتني بنت السحاب محلاه، surtout كي يبدا الطقس مسحب كيما هكا قديش نشيخ بيه الطقس كيما هكا، وقديش نحبه وقديش نفرح بيه على الاخر. ماذا بيا نصور معناتها ماذا بيا ديما الطقس مسحب كيما هكا، محلاه وقديش عجبني البنات. اما والله البنات القطو راهي جت بنة بنة بنة، اللي ما عنديش four كيما حالتي تجربوا والله لا هي تندم بالحق. البنات بنين على الاخر. هنا البنات عجبني السحاب على الاخر وما شاء الله هكا الدنيا كلها خضرة. قلت خليني نصور معاكم، ما صورت معاكم partie صغيرة الحق البنات ما هيش كبيرة. لهنا نحب نقول شيء موتة دارهم، خليتها ال partie هذيك بالعاني. نسلم عليها خاطر ديما بالحق البنات من اول العباد تعمل لي commentaire، والا ديما وين نهبط فيديو من اول العباد اللي تعمل لي commentaire. ان شاء الله ربي يفضلها وربي يعطيها ما تتمنى، وان شاء الله ربي يفرحها. هنا البنات ال partie هذه مصوره عندي ليها période déjà، تشوف في ايدي مازالت بالحنه، ما بارطاجيتهاش معاكم يا اخي. اليوم لقيت الفيديو قصير قلت علاش ما نبارطاجيهاش مع البنات. لهنا البنات كيما تشوفوا حضرت كعبات gaufres وكيسان jus، جو طفليت ياك يسرحوا بحذايا ورا الدار، وقلت خليني نخرج حوايج حلوة نقعدوا مع بعضنا شوي. البنات في العادة راني ما نحبهاش. لهنا déjà مازلت البنات تشوفوا مازال الطقس ماهوش بارد برشا، عندها période التالي هذيك سيتودا هواني باقية تلعب. خرجت ال poussette نتاعها وقعدنا شوية، قعدنا شوية مع طاولة الدار طول هذوما الهنيتيه. قعدنا شوية تحدثنا شوية وخذينا الوقت. قلت خلينا ن partager مع البنات زاده ال partie هذه. العادة البنات راني ما نحبش هكا الخروج لبرا برشا والكل، اما كي يبدا الطقس معناها ما ça va، الحق نحب نخرج توتا تخرج تلعب لبرا ولا تحب تخرج هي. Partie صغيرة juste حبيت نشاركها معاكم وكهو. ان شاء الله حبيبتي يعجبكم الفيديو، قصير الله غالب البنات، juste هكا ما حبيتش نغيب عليكم. ان شاء الله من غدوه باش نبدو في التنظيفات، ان شاء الله بقدرة ربي تو نهبط لكم فيديوهات طوال. هاو حبيبتي خليكم تو، bye.